الكتاب ده يا جماعة أنا بجيبه للمرة التانية على التوالي. الفرق ما بين المرة الأولى اللي جبت فيها الكتاب ده وقرأته والمرة التانية 20 سنة أو أكتر من 20 سنة. الكتاب ده أنا كنت جبته وأنا عندي 15 سنة وأنا دلوقتي عندي 36 سنة. الكتاب ده جبته وقريته وقتها وكان فعلا كتاب غير حياتي 180 درجة وغير طريقة تفكيري في حاجات كتير جدا، من ضمنها إدارة الوقت. الكتاب ده من ضمن الكتب اللي ساعدتني جدا في وقت بتاع الثانوية العامة والوقت بتاع الفترة بتاعت الثانوية عموما، في إدارة الوقت والمذاكرة والحاجات دي كلها، وخلاني نظرتي للأمور شوية تختلف بقدر كبير جدا، وساعدني كمان ان يبقى عندي نوع من انواع الثقة بالنفس. الكتاب ده للدكتور ابراهيم الفقي وهو مصنف من كتب التنمية الذاتية. الكتاب ده كان ضاع من عندي، طبعا كتاب عدى عليه اكتر من 21 سنة او اكتر. قررت ان انا لما لقيته قدامي قلت طب ما نجيب الكتاب ده نقراه. هو عبارة عن تقريبا 100 ورقة. الكتاب ده يخلص في قعدة أو في قعدة قراءة واحدة فقط. لكن أنا جيت في فترة كده فكرة كتابات إبراهيم الفقي بالنسبة لي ما بقتش مجدية قوي، والنوعية دي من كتب التنمية الذاتية، لأن إبراهيم الفقي اللي يعرف يعتبر هو من أول الناس العرب عموما والمصريين على وجه الأخص اللي كتبوا في التنمية الذاتية، وهو فتح الباب لفكرة التنمية الذاتية دي عموما في مصر والوطن العربي. ما كانش المفهوم ده او كلمة التنمية الذاتية او التنمية البشرية دي موجودة اصلا في مجتمعاتنا العربية، فالراجل ده له الفضل في فتح هذه المجالات بغض النظر عن اتفاقكم او اختلافكم او اتفاقي انا الشخصي او اختلافي في بعض الامور فيها. بقى هل لما انا قريته بعد 20 سنة هل تأثيره ومردوده عليا كان نفس المردود بتاع لما قريته اول مرة؟ الإجابة لأ. بالنسبة لي هو كتاب سطحي للغاية. تمام، شوفوا بقول لكم ايه سطحي للغاية. كتاب قريته من 20 سنة فاتت غير حياتي وغير طريقة تفكيري، لكن لما قريته وانا في سن النضوج وتفكيري تغير في هذا الكتاب تماما. انا بشوف الكتاب ده دلوقتي كتاب مضيعة للوقت وكتاب ما فيهوش اي حاجه مفيده. اقرا لكم بعض الموضوعات اللي بيتكلم فيها الكتاب ده. الكتاب ده بيتكلم فيه اول حاجه تحديد الاهداف. ده انا المحتويات او الفهرس بتاع الكتاب. تحديد الاهداف، وهل لديك هدف في الحياه، وسائر ولكن الى اين المسير، وسحر الاهداف، ولماذا يجب ان يكون لدينا هدف، واهميه الاهداف، وكيف تحدد هدفك في الحياه، والهدف المستمر والهدف المنتهي، وانواع الاهداف، والمبادئ الاثنى عشر لتحديد الاهداف. ودي كانت بالنسبه لي فصل مستفز جدا في الكتاب، وبينبثق منه كذا نقطة. حدد جيدا ماذا تريد، يجب أن يكون هدفك واقعي ويستحق التحقيق. الرغبة المشتعلة، وده برضو كان من ضمن الحاجات الكوميدية جدا بالنسبة لي. عيش هدفك، اتخذ القرار. اتكلم بقى في حاجات تانية كتير عشان ما اقعدش اطول عليكم الفهرس، لان الفهرس بتاعه حتى طويل جدا. بيتكلم بقى عن إدارة الوقت، وده يعني تشابتر يعتبر مقبول نسبيا او فصل مقبول معقول، يعني اقل سوءا من اللي قبله. وبيتكلم برضو عن فوائد تنظيم الوقت ولصوص الوقت، وده كان برضو مقبول جدا. وانت مدير وقتك، بصراحة لقيته مكتوب بشكل سطحي جدا. محطات في رحلة التغيير، والباحث عن النجاح. والكتاب ده للأسف أنا من وجهة نظري كتاب اوت اوف ديت، يعني كتاب لا يصلح لزماننا الحالي. الكتاب ده كان ممكن يبقى كويس قوي في الزمن اللي صدر فيه من 20 سنة فاتت، ولكن في الزمن الحالي الكتاب ده يعتبر كتاب قديم شويه او افكاره سطحيه جدا. كمان الاسلوب اللي مكتوب بيه الكتاب اسلوب اوت اوف ديت جدا، اسلوب قديم جدا جدا جدا. ممكن اقرا لكم الجزء ده من الكتاب سريعا كده. الوقت هو اثمن ما يملكه في الحياه، بيد اننا نتقن في اضاعته وقتله والتفريط فيه غير عابئين باننا في حقيقه الامر نقتل انفسنا، فالوقت هو الحياه كما يقولون. بديهيات هاشتاج حماده هلال يعني. صراحه الموضوع سطحي جدا، والكتاب ده انا ما استفدتش منه دلوقتي اي حاجه. بالنسبه لي المعلومات اللي فيه معلومات سطحيه جدا الى ابعد مدى. في بقى مشكله في كتب التنميه الذاتيه حتى الجديد والحديث منها. كتب التنميه الذاتيه يا جماعه بقت بتنقسم لاكتر من قسم.
انا بشوف ان في جزء منها جزء بيتكلم عن الصحة النفسية، وده جزء جميل جدا ومحمود جدا، واشجع الناس ان هي تجيبه وتقرأ فيه. وغالبا اللي بيكتب النوعية دي من الكتب بيكون اطباء نفسيين وناس متخصصين في المجال بقدر كبير. في جزء تاني من كتب التنمية الذاتية يعني ما اقدرش انصح بيه قوي، وهو الكتب بتاعت الثراء وكتاب الاب الغني والاب الفقير. وهقول لكم رايي في كتاب الاب الغني والاب الفقير ده كمان قريب ان شاء الله في فيديوهات قادمه، فتاكدوا ان انتم مشتركين معانا في القناه وعاملين لايك من زرار اللايك اللي تحت لو تحبوا تعرفوا رايي في كتاب الاب الغني والاب الفقير، لانه كتاب الصراحه انا لما قريته يعني ليا عليه بعض التحفظات كده. المهم كتب التنميه الذاتيه بتاعه اللي ليها علاقه بالثراء وتحقيق الثروه والانتقال من اسفل سافلين الى اعلى عليين وكيف تصبح ثريا والكلام ده كله، دي كتب انا مش بحبها قوي ومش بميل ليها. الكتب دي مش ذوقي ومش بميل ليها باي حال من الاحوال. في شريحه تانية من الكتب التنميه الذاتيه بتاعت انت تستطيع ان تفعل اي شيء، انت تستطيع ان تحطم الصخر، انت تستطيع ان تدخل بدماغك في الحيطه. الكلام ده يا جماعه برضو هلس ومفيش منه اي قيمه. في برضو خلي بالكم يا جماعه، كتب التنميه الذاتيه بتتطور مع مرور الوقت. بمعنى ايه بتتطور؟ بتتطور لتلبي عناوين تستفز القارئ فيبتدي يشتري الكتاب. كتاب التنمية الذاتية هو بيلعب على غريزة جواك لتحقيق إحساس ما بداخلك. فخلي بالك من كتب التنمية الذاتية، أنصحك دايما تفر فيها، أنصحك تتصفح كتاب التنمية الذاتية بتعمق جدا، لأن مش كتب التنمية الذاتية مفيدة ومثمرة. في كتير منها كتب من وجهة نظري غير واقعية، في كتب منها جيدة جدا وأنا بجيبها عن نفسي. زي ما قلت لكم الكتب اللي ليها علاقة بالصحة النفسية واللي هو بيسموه الشريحة في التنمية الذاتية بتسمى الويل بينج، إن أنت تبقى كويس، او حاجات تكلمك عن نقاط معينه نفسيه عن نفسك تخليك افضل واحسن. كتاب مثلا قديم جدا زي ذا سيكريت، ده كتاب برضو انا شفته كتاب سطحي جدا، حتى من اول مره قريته فيها زمان جدا كان كتاب بالنسبه لي سطحي وكتاب يعني انا بسميه كتاب اللا معقوليزم كتاب كده خارج المعقول والمقبول، وكتاب مش واقعي باي حال من الاحوال. فكتب التنميه الذاتيه يا جماعه شوف ان هي لها وجهين، وجه جيد وحسن في بعض أنواعها وفروعها، ووجه آخر لا معقول ومش واقعي، وتطبيق الحاجات والنظريات والتمارين اللي بيتكلموا فيها مش واقعي. وليه تحفظ على كثير من هذه الكتب هنتكلم عنه تباعا في هذه القناة بإذن الله تعالى. الكتاب اللي أنا جبته ده بتاع كيف تسيطر على حياتك، ده بعد 20 سنة من قراءته للمرة الثانية اكتشفت ان هو كتاب سطحي للغاية، وكتاب يعني مش عايز اقول كتاب سيء، لان دكتور ابراهيم الفقي له اسهامات جيدة يعني من وجهة نظري، له بعض الاسهامات الجيدة الله يرحمه طبعا، ولكن انا بشوف ان الكتاب ده كتاب سطحي للغاية، كتاب لا يستحق شراؤه ولا يستحق قراءته. والكتاب ده انا جبته من معرض الكتاب في الجولة الثانية للمرة الثانية بعد 21 سنة من قراءته لأول مرة. والكتاب ده أنا غالبا هتبرع بيه لحد يعني، لأن أنا مش ناوي أقراه تاني. في فيديو هسيبه لكم هنا في الحتة دي مشترياتي من معرض الكتاب، للي يحب يشوف أنا اشتريت إيه وجبت إيه من معرض الكتاب في المرة الأولانية وفي المرة الثانية. وأشوفكم على خير في فيديو جديد قريب. ولو عندكم أي استفسار عن أي حاجة اكتبوها لي في التعليقات. يلا سلام عليكم.